مرحبا ويا أهلا فيكم. معي أنا مروحة، راح أحكي لكم عن الصابون اللي بحطه بقلب الغسالة. هذا السولي بس حصرا لازم يكون مكتوب عليه بصير لغسيل الإيد وللغسالة. راح أقطعه مربعات، ووقت ما شغل الغسالة فورا أخذ قطعة وحطها. بس هذا حصرا للغسيل الأبيض لأن بيطول ليدوب. مثل ما بتعرفوا الغسيل الأبيض بياخد ساعتين بالغسالة فبيتحمل. أما الثاني الألقا بيجي كتير طري مثل العجينة. راح أقطعه، شعور كتير حلو لما بتقطعوه هيك تحسوا برياحة لأن كتير كتير طري. مثل ما انكم شايفين راح أقطعه بهذا الشكل وكوروا طابات واستخدموه وقت العازي. كمان بلاقي بتقدروا هذا تستخدموه حتى للغسيل الغامق لأن بدوب كتير بسرعة وريحته ليمون. يعني لما بغسل فيهم بحس هيك إنه أنا عم بمشي بحارات سوريا والناس عم تنشر على البلاكين. كتير كتير ريحته طيبة. شايفين شكلت طابات صغيرة وكبيرة على حسب احتياجاتي. أنا بحط بقلب المغسلة كمان. رح أحفظه بالحمام بس بعيد عن متناول الأطفال. شايفين شلون عم بحطه بقلب المغسلة مشان يعطي ريحة طيبة كل ما انكت مي. وحتى بالفاتر هيك بكبسها بحيط الفاتر مشان تلزق، وكل ما أكبس مي بتطلع ريحة ليمون. هي دقونة بنتي الله يحميها كانت عم تاكل فراولة بقعتها فبالغسيل ما بتروح. بفركها هيك شوي وبحطها بالغسالة. حتى إذا كانوا عم بياكلوا على الطاولة والغطا الطاولة تبقع فورا بفركها وبحطها على الغسالة بيطلع نظيف. عن جد جربوها. وهون أنا حطيت 2 بالغسالة لأن كانت فاضي فيها بس الحرام. سلامات.